ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإنك لعلى خلق عظيم. رئيس الحفلة، أساتذتي الكرام، ضيوفنا العظام، حضرات الحكم وأخوات في الله، أريد أن أخطب أمامكم في هذا البرنامج الخطاب السنوي خطبة مختصرة حول موضوع أهمية الأخلاق الحسنة وفضلها. أخواتي في الله، لقد حث الإسلام على التخلق بالأخلاق الحسنة ورفع شأنها وبين أهميتها ومكانتها العظمى. ولقد بيت النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صححه الألباني في السلسلة الصحيحة رقم الحديث 45. أخواتي في الله، إن الأخلاق الحسنة من أسباب دخول الجنة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا، وببيت في أعلى الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مزحا، وببيت في وسط الجنة لمن حسن خلقه. رواه أبو داود وصححه الألباني رقم الحديث 4800. وسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: وسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما يدخل الناس النار؟ قال: الفم والفرج. رواه الترمذي وحسنه الألباني رقم الحديث 200. أخواتي في الله، إن الأخلاق الحسنة سبب في محبة الله لعبده، فإن الله تعالى قد ذكر محبته لمن يتخلق بالأخلاق الحسنة، والتي منها الصبر والإحسان والعدل وغير ذلك. فقد قال الله تعالى: وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. سورة بقرة رقم الآية 195. وهي من أسباب محبة الرسول صلى الله عليه وسلم، كما قال صلى الله عليه وسلم: إن من أحبكم إلي أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. رواه الترمذي وصححه الألباني رقم الحديث 2018. والأخلاق الحسنة أثقل شيء في الميزان يوم القيامة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من شيء أثقل في الميزان يوم القيامة من حسن خلق. رواه أبو داود وحسنه وصححه الألباني رقم الحديث 4800. والأخلاق الحسنة تضاعف الأجر والثواب، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. رواه أبو داود وحسنه الألباني رقم الحديث 4798. وفي الختام أدعو الله تعالى أن يوفقنا للتخلق بالأخلاق الحسنة والابتعاد عن الأخلاق السيئة. آمين. وآخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.